مرحبا فيكم بقناة بيتي ومطبخي مع راما. اليوم حبيت أعمل لكم أكلة مميزة وطعمتها طيبة كتير وتغيير عن الأكلات اللي معودين عليها. رح أعملكم كرات اللحمة مع صوص البشاميل، لكن قبل ما نبتدي بتمنى من كل اللي بيحضرني لا ينسى يشترك بالقناة مع تفعيل الجرس وكبسة اللايك. وتعالوا مع بعض لنبتدي بتحضير الطبق. ولعمل صوص البشاميل رح استخدم حوالي 6 معالق طحين، ولكل معلقة طحين بستخدم بمقابله معلقة زيت، يعني أنا مستخدمة هون 6 معالق طحين و6 معالق زيت. وبنحط مقدار الحليب بنفس مقدار مكونات الطحين والزيت بس بالكاسة، يعني كمان 6 كاسات حليب سائل. رح بلش هلا بتحضير صوص البشاميل. بضيف أول شي على الطنجرة مقدار كمية الزيت المطلوبة اللي هي 6 معالق زيت، وبس يبلش يسخن معي الزيت وبضيف 6 معالق الطحين، وببدأ بتحريك المكونات لحتى تختلط الطحين مع الزيت كتير منيح. وبعدها ببلش بإضافة مقدار الحليب تدريجيا، وبحرك المكونات بشكل متواصل لحتى ما يتكتل معي المزيج. بضيف معلقة صغيرة ملح وبرجع بحركه لحتى تتماسك ويصير قوام المزيج سميك نوعا ما، وبعدها بطفي على النار وبتركها على جنب. هلا بس خلصنا من تحضير صوص البشاميل رح بلش بتحضير الميت بولز أو كرات اللحمة. أما بالنسبة للبهارات اللحمة اللي رح استخدمها لليوم، هي عبارة عن ربع معلقة صغيرة فلفل أسود مطحون، ومعلقة صغيرة ملح، ونص معلقة صغيرة كمون مطحون، ومعلقة صغيرة بهار مشكل، وربع معلقة صغيرة هيل، ومعلقة صغيرة كزبرة ناشفة، وربع معلقة صغيرة قرفة مطحونة. عندي هون حوالي نص كيلو لحم غنم مفروم، رح ضيف عليهم البهارات اللي حكينا عنهم مسبقا، وبخلطهم بإيدي كتير منيح وبكورها على شكل طابة.
وهلأ بس خلصت من تحضير الميت بولز رح أبلش بقلي اللحمة. بجيب قلاية كبيرة شوي وبضيف عليها زيت موزولا كمية بسيطة وبلش بقلي كرات اللحمة، وكل فترة بقلبها على الجهة الثانية لحتى أتأكد من استواء اللحمة من كل الجهات. وبس أخلص من قلي اللحمة بشيلها على صحن فيه ورق مطبخ لحتى أتخلص من أي زيت زيادة نازلة من اللحمة. لا تنسوا تحتفظوا بشوي من زيت قلي اللحمة لاستخدامها لاحقا. إجا دور تطبيق الأكلة. بجيب صحون خاصة للفرن وبضيف على كل صحن مقدار من صوص البشاميل اللي جهزناه. وهلأ بضيف كرات اللحم المقلية فوق صوص البشاميل. بضيف هلأ حبة واحدة فلفل حار بتعطيها طعم طيبة للبشاميل بس تنحط بقلب الفرن. طبعا هي اختيارية للي بحب الأكل الحار. تتذكروا زيت القلي اللي استخدمناه لقلي اللحمة؟ رح أحط مقدار معلقة كبيرة على كل صحن، بتعطي اللحمة والبشاميل طراوة وما بينشف معي لما تنحط بالفرن. وآخر شي بضيف جبنة موزاريلا على كل صحن. وهلأ بس خلصت من تجهيز الطبق رح أحطهم بقلب الفرن على حرارة 180 درجة مئوية لمدة 25 دقيقة، وبعدها بشغل على الفرن من فوق لمدة 5 دقايق ليتحمر معي الجبنة. وهاي هي شكلها النهائي بس طلعتها من الفرن. ما أحلى شكلها وطعمتها طيبة كتير، وفيكي تجهزيها مسبقا ووقت تقديم الأكل بس تشعلي الفرن عليه وبتكون الأكلة جاهزة عندك بأسرع وقت. بتمنى يكون الفيديو عجبكم، بشوفكم قريبا إن شاء الله، وصحتين وألف عافية.